احنا معنا اولاد الحي، معناها البحث الجامع هنا، وانا والناس كلها موجوده. مش ولاد اسم البلاصه؟ ولاد برج الراس. برج الراس. لو كان تحكي لنا بالضبط خويا كيفاش معناها الامور وشنو هذه حكاية تعطيه الفلوس وكذا، بما انكم ولاد الحي معناها وتشوفوا وتعرفوا الامور كلها على عينيكم معناها. احنا المرة الاولى كنا غلطين، وقت المرة الاولى جاء كما يقولوا هم السلفيين، فهمتني، عملوا لنا في مخنا حب يحتلوها الجامعة وحب يعملوا كذا وامارة واحد. هذه ناس تحرض هكا معناها. هذه المرة الاولى. المرة الاولى جينا خرجناهم احنا. خرجنا الناس الكل، معناها ما استثنينا حتى حد، سواء من حزب هيك ولا من حزب هيك. المرة الثانية وفي نهارتها صادقة معناها تسمع همزان اضرب فلان اني معاك والحاكم ما فهمش، اضرب فلان وتحب حاجة قول شنو تحب. هذه عباد معناها من هنا وواحد ومعروفين، فهمتني، وحتى هو كان يحب يتفرج معناها. بالله تابعين احزاب، ما تقوليش اسامي ما يسالش، تابعين احزاب. المرة الثانية تابعين احزاب. القطب الحداثي. القطب الحداثي، فهمتني، وفما حتى 100% قطب حداثي 100%. وعباد معروفين تعرفوهم انتم. نعرفوهم. OK نجنبكم انكم تقولوا اسامي، اما بما انكم هكا اولاد الحي واحد احكيوا لي بالله، حبينا الناس كل تتساءل ما شنو صار بالضبط، علاش معناها هذا الكل. الحي ما تشروش بالفلوس راهو. احنا ما نتشروش. ولاد سن مراهقة كما تعرف، الناس كل طشنا والناس كل فسدنا والناس كل تشراو على غالب. تشراو عمره 10 سنين يتمدوا 10,000 فرنك، فهمتني، تقول له اضرب حجره في الجامعة وغادي واحد شو يعمل؟ يضرب. ما جاش واخداو هم عبادك معناها في اعمارنا احنا في 30 وفي فوق 30 خداو، فهمتني، ومشاو خداو الفلوس ومشاو ما عملوا حتى شيء. خداو الفلوس ما عملوا شيء. شكون تشدوا فيهم هما كل ولاد صغار. ولاد صغار. باهي بالله سامحني انتم ما يسالش هكا باش ناخذ رايكم، بالله اللي يعطي في الفلوس هذه باش العباد تضرب العباد، معناها شو يقصد بالله هكا نحب نفهمها برك. يقصد يحب الفساد يكتب في البلاد، احنا ما عندناش مشكل مع السلفيين ولا مع النهضويين ولا معنا حتى كل المسلمين. او الناس يقعد بحذانا علاش الغضينه ذي كل مال علاش بعضنا ونعرفوا شوف اولادنا هذه الاولاد برج الراس. الناس تخلق بيه ما تخلقش بيه، راهو الناس هنا كان فاسد وكان ربي يهداه يقعد يحكي معنا كيف كيف. ولا حاجة اخرى معناها حاجة اخرى، هو جايب معناها داعي يا اخي، هو جايب وش اسمها، جايب هيفا وهبي باش تغني، كان جاب معناها هيفا وهبي هون راهو معناها العري والقري هذاك هو الباقي، وجايب واحد يحكي على الدين وحب يحكي لنا معناها حب يثقفنا. الامن الواه جاي، الناس جاي سامحنا نقص على كلامك، الامن الواه جاي، هو الناس جاي باش تصلي وربي حماها العباد واه امن. الامن نجيبوه في هيفا وهبي، نجيبوه في مسرح كارتاج، normalement ما يصير شيء، normalement ما يصير شيء، نجيبوه في ماتش كورة ديربي ولا حاجة، ما تجيبوه في جامعه. انا نصيحه، ما نعرفش، انا مش كي يحسبوني كي اخوكم، انا وجيتكم من البعيد هكا المهدية ونحب نقول لكم كلمة كهو، معناها حاجة كهو، حاجة كهو، معناها اي انسان يعطي فلوس ولا يحب يشري ذمة انسان باش يضرب حجره ولا يضرب خوه التونسي ولا حاجة، وقفوا له انتم كولاد المنطقة، وقفوا له بالكدا بالكدا معناها. احنا كنت شيء وضوء حتى لا تقص هذا من هنا، البواطه نتاعو من هنا. البواطه مغادي قصوا عليه، قصوا الضوء مغادي. مش من الناس تصلي تقص الضوء علاش؟ بالله علاش؟ يا ولدي راهو جامع، راهو عنده حرمه. خويا بارك الله فيكم ويرحم والديكم، شكرا عايشك بارك الله فيكم.